ضحكة حلوة ليها كده يا ابراهيم زمان. ايوه كده بالصغر. ايوه حلوة قوي ده. دايما ضحك اكتر. ايوه احنا عايزين ده. تعالوا لي بقى يلا نجري بقى نجري. هنعرف نجري؟ قال لا هنعرف. يلا يلا جري يا بصير. يلا هو يلا عايز. يلا حلو قوي ضحكة يا هيمر. حاجة جامد بقى. عاش. Yeah.